السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ولقاء جديد على قناة بيت نور لطيور الزينة. نزلنا لكم النهارده سوق السيدة عائشة يوم الجمعة 2 أبريل 2021 عشان نعرف لكم آخر أسعار طيور الزينة وأكل العصافير. تابعونا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ولقاء جديد على قناة بيت نور لطيور الزينة. زي ما وعدناكم الاسبوع اللي فات بان المسابقات مش هتوقف على وصلنا لعدد معين من المشتركين وبس. استنونا اخر الفيديو في مسابقه جديده وجايزه جديده. تابعونا. وعلشان نقدر نكمل مستنيين دعمكم بلايك وكومنت وشير، وما تنساش جرس الاشعارات. النهارده نزلنا سوق السيده عائشه عن يوم الجمعه 2 ابريل 2021 علشان نعرف لكم اخر اسعار طيور الزينه واكل العصافير، واللي كانت على النحو التالي. بالنسبه للعصافير الاسترالي كان جوز الزغاليل عامل 80 جنيه والشغال كان ب 95 جنيه. اما الالبينو واللاتيني كان سعر جوز الزغاليل عامل 85 جنيه والشغال كان ب 100 جنيه. اما بقى الفلل فكانت بتبتدي من 300 جنيه وتوصل ل 420 جنيه في المستويات الكويسه. نروح بعد كده للانصاص، فكانت اسعارها بتبتدي من 300 جنيه وتوصل ل 450 جنيه في المستويات العاليه. نيجي بعد كده للفالو اللي كانت اسعارها النهارده للجوز الشغال عامل 150 جنيه. معانا بعد كده الريمبو، فكانت جميع المستويات الريمبو بتتراوح من 500 ل 750 جنيه حسب المستوى. ودلوقتي معانا عصافير الروز اللي كانت اسعار الزغالين النهارده ب 200 جنيه في الجرين ريد فيس والالوان الدارجه، والشغال كان ب 300 جنيه. بالنسبة للرز اللاتيني فكان سعر جوز الزغاليل عامل 250 جنيه والشغال كان ب 380 جنيه. نيجي بقى للأوبلاين الأورنج، كان سعره عامل حوالي 1100 جنيه للجوز الشغال. بالنسبة للرز الألبينو كان سعر جوز الزغاليل عامل 600 جنيه والشغال كان ب 1200 جنيه. نروح دلوقتي للفشر اللي كان سعر جوز الزغاليل عامل 200 جنيه والشغال كان ب 350 جنيه. ودلوقتي معادنا مع عصافير الكوكتيل اللي كان سعر الجوز الزغاليل الحبشي عامل 150 جنيه والشغال كان من 250 ل 300 جنيه. بالنسبة للكوكتيل اللاتيني كان جوز الزغاليل عامل 350 جنيه والشغال كان من 400 ل 500 جنيه. اما بقى الكوكتيل الايزابيل كان سعر جوز الزغاليل عامل 225 والشغال كان عامل 350 جنيه. بالنسبة بقى للمصبعات فكان سعر الجوز بيبدأ من 250 ويوصل ل 400 جنيه في البصمات. واخر حاجة في الكوكتيلات هي الكوكتيل الالبينو، كان سعر الجوز الشغال عامل 1800 جنيه. ودلوقتي نيجي لعصافير الزبرة اللي كان سعر الجوز عامل 90 جنيه والفراولة كانت ب 150، المدبوح كان ب 250 والويفر كان ب 250 جنيه. ننتقل بعد كده للكناري اللي كان سعرها من 400 ل 650 جنيه للجواز حسب عمرها. اما بقى بالنسبه للحسون فكان جوز الشغال عامل من 450 ويوصل ل 550 جنيه. نروح بقى على عصافير الجوا اللي كان سعر الجوز في الجوا الحبشي عامل 250 جنيه، الجوا الابيض كان ب 350 جنيه للجوز. ودلوقتي معانا اليمام الماسي اللي كان سعر الجوز الشغال عامل فيها 350 جنيه. وبالنسبة بقى لطائر المينا فكان سعره عامل من 300 ل 500 جنيه للجواز الشغال. بكده نكون خلصنا أسعار العصافير، وندخل دلوقتي على أسعار الحبوب. كيلو الفلارس كان عامل 17 جنيه، البلكم كان عامل من 9 ل 11 جنيه، يعني في المستويات النظيفة بيوصل ل 12 و 13. الدنيبة كان الكيلو عامل من 9 ل 12 وبيوصل كمان ل 13 و 15 في الدنيبة الرومي. سعر كيلو اللب كان عامل 14 جنيه و15 جنيه في اللب النظيف. السيبيا النهاردة كانت ب 35 جنيه. بكده نكون انتهينا من التقرير وقلنا معظم اسعار عصافير النهاردة في اللي قابلناها في السوق. كنت عايز اضيف ملحوظة ان الامن جه على الساعة 10 كده، كان بيمشي كل الناس من عند السور ويدخلهم جوه السوق او جوه الحديقة. وده طبعا لان هو كان فيه عمليات من النظافة وتنظيم الشوارع، لان المنطقة بكرة ان شاء الله هيبقى فيه زي ما كلنا عارفين
موكب المومياوات الملكية اللي هيجي من المتحف المصري في ميدان التحرير لمتحف الحضارة في الفسطاط أو في عين الصين. دي ملحوظة أنا خدت بالي منها. زي ما وعدناكم في أول الفيديو إن معانا مسابقة، لكن قبل ما أقول المسابقة حابب بس بشكر قناة آية، مطبخ آية مع مودة وأنس اللي فازوا معانا وتفاعلوا معانا وكسبوا الجايزة اللي فاتت. بشكرهم. وطبعا احنا سلمنا لهم النهارده الجايزه، ومواد كانت موجوده واتصورت معانا، وهسيب لكم الفيديو هحط الفيديو اخر الفيديو هنشوف صورتها مع الجايزه. بشكرهم جدا. وكمان حابب اقول ان احنا مش هنوقف كده مسابقات على كده. ان شاء الله بدعمكم وتفاعلكم بلايك وكومنت وشير هنزود المسابقات، ومش هتقف بس على العصافير الاسترالي، وهيكون في عصافير اغلى وحاجات احسن كتير من كده، بس التفاعل معانا. بالنسبة بقى لمسابقة النهاردة، فحابب اقول ان اكتر كومنت هيبقى على الفيديو ده هيبقى معانا كسبان ان شاء الله جوز عصافير استرالي. اكتر كومنت هيبقى عليه لايكات على فيديو تقرير السوق الجمعة اللي هو 2 ابريل، معاه الاسبوع للجمعة الجاية لغاية ما ينزل التقرير الجاي، هو اللي هيكسب معانا جوز عصافير استرالي. شكرا ليكم، وهسيبكم دلوقتي مع مودة اللي كسبت جوز العصافير الاسترالي اللي فات. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما وعدناكم في مسابقتنا اللي فاتت على قناة بيت نور لطيور الزينة، كسب معانا قناة مطبخ آية مع مودة وأدهم، وادي مودة اهي بتستلم الجايزة. نقول لها ألف مبروك. حابة تقولي حاجة؟ اتفضلي. دول جوز عصافير استرالي بالقفص زي ما وعدناهم. بعد كده مودة قولي أي حاجة. تقولي حاجة؟ شكرا. ان شاء الله مش هتبقى اخر مسابقه، ومعانا مسابقات تانية ان شاء الله. انتظرونا في قناه بيت نور لطيور الزينة. شكرا.